انت منتظر شنو هسه؟ تفوت جوا؟ شكو جوا؟ باع ال line. اعتقد يرادنا شغلة ربع ساعة يلا نفوت. بودي، مليت لو حلو؟ شنو شفت؟ هليكوبتر؟ شلون تسوي الهليكوبتر؟ بوب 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 بوب. جود، جود، لازم الشفقة على مود ما تطيح. مع الهواء. We got good weather, we got good eats, good entertainment. We got that lady over there. And that's some good stuff. You got me. ما شاء الله، فوري طولك. شنو حتصعد؟ شو اسمه هذا، ديلاب الهواء؟ والله يخوف جود، بس انا على مودك راح اصعد. هاك daddy، تصعد لوحدك؟ Please، يلا امشي امشي. شنو؟ Amazing؟ شنو قلت؟ شنو يعني amazing؟ يعني wow؟ بس انت شلون هيك ما تخاف؟ منو علمك ما تخاف؟ البس glasses هاي. شون boy، والله فيك انت. هلا والله guys، طبعا اليوم اجواء عيد من نص ديلاب الهواء. شو اسمه هذا؟ قول ديلاب الهواء. انت مو انت شلون ما تخاف؟ شلون ما تخاف يصعد لي؟ طبعا اجواء خرافيه والله العظيم، حلو، واحلى شيء بالموضوع انه الجو همينه كلش حلو، بس جود سنني، جود ما يخاف. Wow، والله تخوف. لا، احلى شيء جود يريد يصعد بيها. لا، تعلقوا. متوازين. شوفوا هاي اللعبة 56، لازم يعدل البطء. You can make it? I can't promise you. More players, a few more winners. Almost. Bring it to the bottom. Pick it up halfway. Go for it. تربح من هذا واحد لا تسوي. Over the middle. عندهم شغلات حاجة بربع، بالله خلينا ناخذ فرع. الله، بطاطين هاي شايفة بس بالعراق، هاي المكتوب عليها احبك. شو اشتري جود؟ والله ما ادري، لان الشفقات حلوة. هاي ذكرني بالحاجة بألف، الحاجة بربع. جود، شنو اشتريت؟ والله دوس؟ ليش ما اخذت هاي؟ احلى، والله هاي احلى. فيها T-Rex. اوه، لا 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 لا. بعد الازدحام على شنو؟ بيض جاي يفقس. That's the right thing to do. Neither of us really probably imagined we would be a part of it, but once we هاي هسه فقس. such a great passion and letting that جود، شنو سويت؟ شنو زرعت؟ بالله ازرع بعد؟ حط بذور وزرعها وطمها. Good job بودي. اعطيني ايدك، jump. هذولي قبل 3-4 سنين اشتريت من عندهم واحد، كان سعره يمكن 6000 وشوية على التنزيلات، بس شنو 3D خرافي. شلون؟ خل اجرب لي واحد. شباب، هذا auction بس مال شنو؟ مال حيوانات، دجاج، ارانب، باط. مكان هذا كلش حلو، الصبح يجون يسوون auction بيه، كلش يعجبني. خل اشوفكم الشغلات اللي عندهم. طبعا الدجاج اللي عندهم شغلات ما اعرف، اول مره اشوفه. هذا اعتقد مو ذبح يعني هذا. خل اخذكم جوله سريعه به. شوف ذاك حلو. دجاجة، طير. هاي سوق الغزل مال امريكا. هاي شو تسوي الدجاجة؟ يلا تعال خلينا نشوف وحدة حلوة. يا هي اكثر وحدة عجبتك؟ شوف هاي جوج قد حلوة، بعد ذيل مالتها، سبحان الله. هاي حلوة البيضة. ها، شفت شي حلو؟ هذا هراتي صغير. طبعا اسعارها مو رخيصة. ها، ذني مال عركات يمكن. هذا بس قسم الدجاج، بعد اكو ارانب، اكو باط، اكو هواي سوالف. مع هاي ايش قد حلوه جود. الله الله، باع هذا عجبتك هاي؟ باع ال face مالتها ايش قد حلو، سبحان الله، والله تخبط. جود، نشتري وحده؟ جود، هاي شلون تباوع؟ وين ال eyes مالتها؟ سبحان الله، باع شكلها ايش قد حلو. حلوه حلوه، اشتري لك منها؟ ليش؟ ليش؟ حلوه كلش، باع شلون حلوه. هاي موجود من عندها بالعراق؟ اول مره انا اشوف من عندها بحياتي كلها، حتى بالتلفزيون ما شايف منها. طبعا هذني كلهن وبعد كميات يسوون عليهن مزاد الصبح، auction. جود جود، تعال خلينا نشوف البط. دير بالك لا تعضك جود. اشكال الوان. جود، شنو اسمه هذا؟ شنو؟ تركي. هاي هنا البط، اشكالهن شلون حلوه. انا اضعف قدام الحيوانات، كلش تعجبني. بدي اصور لكم اياهن كليتهن، بس كلش هواي، يعني المكان كلش كبير، ما جاي اقدر اصور كل شيء. شنو هاي؟ شنو؟ اوقف خلينا نشوف. هنا قسم الارانب. شو قسم الارانب؟ حاطين دجاج، شلون نايم. طاووس الا شويه، مو دجاجه. باع الذيل. شباب، شوفوا الاحجام مالتهن، الله يعلم هذا بيش. باع هذا شيرازي هذا. بس احلى شيء بالموضوع ما بيهن ريحه. انا كنت افوت ببغداد جديده السوق مال الدجاج، والله شنو ما اقدر اتنفس. شوف، ما اعرف باخيلهن عطر، والله ما ادري. وهذا شلون حلو، باع هذا شلون حلو. منا منا عود ابو الغيره، باوع. اعتقد هاي تسريحه مسوي لها من الحلاق. طبعا الاكل اكو هواي option ات، بس شنو؟ ضيم، يعني مستحيل اقدر اكل. باع هاي الدخنه، باعوا الاشكال. Good good. انا مستحيل اكل هيك شيء. باعوا الضلوع هاي، wow. نايم لو قاعد؟ اقوى شيء هاي شباب، فد شيء spicy على حموضه على مايونيز على ثوم على هواي بيها شغلات، فد شيء والله. She's mighty sweet, but I ask you very حبيبي، طالع على ابوك نفس دنيا، تاكل تغمس ال fries ال potato بال ice cream. اذا مو طبيعي يرجع. باعوا قدامكم يسوي. شو تسوي؟ حليب. حليب، wow. شلون؟ Water مو حليب؟ كذبون عليك؟ ما تعبر عليك daddy انت. Can I have you sit back, bud? Thank you. 2019, the Bucyrus Post handled a pigskin OPI crash on State Route 309 in Crawford County involving this والعباس ابو فاضل يحبون بلدهم، باع كاتلهم الحار. Met the forfeiture criteria and was allowed without Hi. ليش ما تقول لهم bye جود؟ مو يسوي لك bye؟ هاي شنو؟ دوده، hi. ليش دا تضحك؟ كذاب، مبينه fake هاي الضحكه. انت سالتني سؤال حلو، شنو قلت لي؟ قلت صحيح، بس هاي من الصخله. يعني عندنا قلت لك بالعراق Miss Iraq، اكو هنا من الصخله وباع ذيك. Wow، احلى صخله اختاروها. شباب، اسفين، احنا شويه قاعدين بعيد، ما واضحه الصوره. هي هاي احلى صخله بالصخول. والله خوش صخله، حلوه، تستاهل. على الاقل ما مسوي عمليات تجميل شغلات. Is our reserve grand champion. بودي، شنو اسمها هاي؟ شنو؟ شنو؟ سفينة نوح. شنو؟ $10 pay பண்ணுவோம். Big boy. ام زين، ضحك، ما خاف. அந்த ஏரியால நீங்க பே பண்ண வேண்டிய அவசியமே இல்லை. حلو يغنون. صفق لك، صفق. Come on in. If you don't have no beer, I'm gonna work it out so you get one before the end of the day. شنو تريد تلعب؟ ليه ضايج؟ كذاب. One for the entire family. I don't know what's going on. You ain't been.